نروح للشموع بقى ومصممه الشموع ندى علاء الدين. يا ندى اهلا بيكي، ازيك؟ اهلا بحضرتك واهلا بكل اللي بيتفرجوا علينا. ايه الشموع الحلوه دي؟ حتى رائحتها يعني جميله، يعني الاستوديو بقى يعني معطر الحقيقه. طب الحمد لله. احكي لي انت اتجاهك اصلا المجال ده بدا امتى وازاي؟ بصي، هو انا بدات من سنه. انا اصلا سنه بس؟ ايه ده فتره يعني مش طويله، مش كبيره. انا مجال دراستي اصلا مختلف تماما عن موضوع الشموع ده. انا ادم انجلش وبشتغل في الماركتنج. وبعدين انا اصلا باشنت بالروايح وبالعطور وبالالوان، بحب قوي ميكس الالوان والكلام ده. اوكي. فاخدت كورس شموع في اونلاين يعني، وذاكرته وبدات اطبق. انت اصلا يعني بتحبي كمان، انت بتحبي تقولي الروائح والالوان وكده، لكن الشموع هل انت كنت من المهتمين بيها في بيتك في اوضتك؟ جدا. انا اول حاجه جبتها في جهازي كانت مجموعه من الشموع. اوكي. دي اول حاجه جهزتها؟ دي اول حاجه. الستاير مش مهم كل الكلام. ماشي. فانا كنت باشنت قوي بموضوع الشموع وبحبها، وعايزه بقى افكر اللي هو بيعملوها ازاي، ازاي بتطلع في الاخر شكلها كده. خدتي كورس؟ فاخدت كورس وبدات بقى افهم ايه الفرق ما بين الماتيريالز، اجيب الماتيريالز ازاي. وبعدين بصي، هو انا واخده سايد كده في الشموع مختلف شويه، ان انا بعملها لتوزيعات الافراح وتوزيعات توزيعات اي مناسبه يعني. ايوه. فبدات بقى اخد الكورس وبدات كده اطبق يعني على الكاندلز يا دوب في بيتي وحواليا كده، وادي هدايا للناس. وبعدين بدات خلاص قررت ان انا هجو بقى خلاص اونلاين، وبدات فتحت بيج وبدات ابيع شويه. يعني بقى فيدباك. يعني بداتي بس كده يعني زي ما تقولي للاقارب ثم على قد كده، وبعدين بقى انطلقتي. بالظبط. الانطلاقه دي بقى كانت من قد ايه؟ من سنه بالظبط. دي الانطلاقه هي اللي من سنه، لكن الجزء الثاني ده هو لا، اللي ده كان قبل بقاله كتير. ده الاستعدادات دي. بالظبط. طيب برضو احكي لنا بقى اسرار تصنيع الشموع اللي اتعلمتيها. يعني هي في ماتيريالز كتيره قوي يعني. احنا فاكره الاشكال بتاعه الشمع القديمه اللي هي مجرد شمعه فيها فتيل وخلاص كده. الشكل اللي اكتشفته ان ده نوع من الشمع مش طبيعي خالص. الشموع الطبيعيه بيبقى ليها افكت حلو قوي، لان هي اولا بتبقى معموله من ماتيريالز طبيعيه، فمش بتاثر عليكي لو انت عندك جيوب انفيه. بتديكي كده احساس بريلاكسيشن وفايبس كده في المكان مختلفه. كمان عادي في جزء منها بيستخدم كمان في المساج وفي السبا لما حد بيروح للسبا او كده. اوكي. فده طبعا يعني عالم ان انت اصلا تعرفي الماتيريالز والفرق وازاي اخلط ايه على ايه، لان الكاندل مثلا الواحده هي مجموعه من البروسيس الطويله. من اول بقى اختيار الفتيل، ازاي تختاري الفتيل المناسب لكل كوبايه، ازاي تفتلي اصلا الفتيل ده. ازاي يعني؟ قولي لنا ايه الفروق. احنا بنحاول ندي اسرار عشان اي حد بيتابعنا وبيحب المجال ده وحابب انه يعني يعمل زيك ويبقى عنده مشروع خاص وتصنيع الشموع. يبقى نديله يعني كورس سهل كده وبسيط كده. اوكي. بصي، هو مبدئيا كل كوبايه ليها قطر علشان خاطر الفتيل لما بيتحط فيها هو بيسيح الكوبايه كلها. فالقطر ده بيختلف على حسب كل كوبايه ليها سايز معين. كويس. تمام. فمثلا الكوبايه اصغر من الثانيه، فبالتالي الدايره بتبقى اصغر. بالظبط كده. طيب العطور بقى لما بنيجي نحط العطر، المفروض ان درجه الحراره بتاعه الكاندل ما تكونش معديه 83 درجه. احنا بنقيسها بالترمومتر ونتاكد ان درجه الحراره مناسبه، عشان لما احط العطر واقلب ما يفحش العطر وينتهي وخلاص، لان في الاول في الاخر هو زيت عطري 100% بيور. ايوه. فبالتالي لو حطيتيها هيتبخر وخلاص كده ملوش اي افكت يعني. فدي اول حاجه. موضوع العطور ده ان هو لازم تبقى الماتيريال بتاعتها زيوت عطريه، ما ينفعش تبقى مختلطه فيها اي كحول او اي حاجه. اوكي. الالوان بتكون الوان مخصصه للشمع. بتبقى شبه شويه الالوان بتاعه الطعام، بس هي الوان مخصصه للشمع. ايوه. فلازم برضو نتاكد ان احنا بنخلطهم بدرجه الحراره المناسبه، ما تكونش على النار. يعني لازم ننزل الشمع من على النار. لا بالترتيب، قولي لي بالترتيب. دلوقتي انت شفتي الشمع، تعالي ناخد مثال للحروف دي. ناخد حرف عشان ده سهل. لا ما تصعبيهاش، نبدا الاس بتاعت سيدتي الجميله. اوكي. تبداي تنفذي ازاي؟ بصي، احنا بنجيب الشمع، بنخلط نوعين من الشمع. اقول اسامي الشمع عادي.
يعني لو ما فيهاش اعلانات، لا ما فيهاش اي نوعيات خامات صح؟ هي بتكون نخيل وصويا، دي شموع طبيعيه بنخلطهم مع بعض. الكميات بقى على حسب حجم الشمعه نفسها بنقيسها، وبعدين نحطها على النار. لازم يكون حمام مائي، مش بتكون دايركت على النار، وبنقلب لحد ما تسيح كويس. بعدين انا مثلا هحط عطر، بقيس درجه الحراره اتاكد ان هي 83 درجه، احط العطر. حلو. وبعدين احط الالوان اللي انا عايزاها، سواء بقى في نوعين من الالوان، في باودر بيكون شبه الباودر عادي، بنقلبه، وده بياخد شويه وقت في التقليب لان الباودر مش بيختار عشان يدوب. ايوه الاسهل ان احنا نستخدم الوان عادي دروبس كده بتكون سائله. بنقلبها وبعدين خلاص كده تمام. ببتدي اسخن القالب، لازم درجه حراره القالب تكون شبه درجه حراره الكاندل الشمع نفسه. وبعدين بصب الشمع وخلاص بسيبه. بناخد بقى، انت مثلا هنعمل حرف الاس، فانت بتاخدي قالب بيكون حرف الاس ده ونحط فيه بقى الشمع. بتقولي يكون درجه حرارته زي درجه حراره الشمع اللي احنا حطينا عندها الالوان والروائح اللي هي 83 قلتي كده؟ بالظبط 83. حلو كده. خلاص بقى بتحط في القالب، بنسيبها بقى لحد ما تنشف. كل بقى قالب على حسب حجم القالب. انت يعني بالتكرار الموضوع بتعرفي ان القالب ده بياخد نص ساعه، القالب ده بياخد ساعه كبير شويه فهيحتاج وقت اكتر يبرد وهكذا. بالظبط. وكده خلصت خلاص كده خلاص نطلعها تمام كده. الموضوع بسيط الكاندل تمام زي الفل. بس طبعا ان انت مثلا لو بقى ديزاين اصعب شويه، طب احنا القص سهله هنلاقيها اكيد، دي متوفره، دي بسيطه. لكن مثلا اللي في النص دي اوكي طيب هي دي برضو قالب نفس التكنيك بالظبط، ولكن دي طبعا بتاخد وقت اطول علشان تنشف. ومثلا انا عامله تدريجه الوان. هو كل القصه ان احنا بنصب، هي طبعا القالب بيبقى بالعكس. احنا هنخليها في مكانها، هو الكاميرا هتجيبها احيانا، هم عارفين انت بتتكلمي عن ايه، وانت اشرحي وهم. هي بتبقى مقلوبه طبعا على العكس، فبنصب اللون الموف الاول. اوكي. وبعدين نستنى لحد ما يبقى مش ناشف تماما، يعني اللي هو قرب ينشف، وبعدين نصب الابيض. بس ففي الحاله دي بتجمد بنفس الشكل بقى اللي انت صبتيه. كويس. لو لا قدر الله صبتيها بدري شويه هيختلطوا مع بعض، هيبقوا ميكسد، فبنستنى بس شويه لدرجه الحراره تتظبط. حلو قوي. ايه تاني حابه تشرحي لنا بقى ازاي يتعمل؟ هو ده اصعب شويه. ده ماشي، لان انت ده شكل ورده صح كده؟ بالظبط. انت بتعملي الكاندل اللي هي الورده دي بره في قالب زي بنفس بروسيس الاس ونفس بروسيس البابل الكبيره. وبتصبي الشمع نفسه جوه الباول الصغيره دي. بيكون شمع بيور صويا، ما بينفعش يكون نخيل وصويا. انا مش بفضل، هو بينفع بس انا مش بفضل. وبعدين بنصبه لما تبتدي برضو تنشف، نروح لازقين عليها الورده، نحطها بتاخد نفس الشكل وتثبت يعني، فتاخد بقى الشكل بتاعها. بالظبط كده. مثلا دي شمعه بتكون طارده للناموس. اوكي. في زيت عطري بيتحط وبيطرد الناموس. ده من الحاجات اللذيذه قوي، دي لذيذه قوي، منها شمعه ومنها بالظبط بنحل مشاكل، وما فيهاش بقى اي اضرار ولا فيها اي حاجه خالص، وامنه تماما. يعني لو عندك بيبي او كده مفيش اي مشكله خالص، ومفيش اي حاجه تضر خالص. لان فعلا دايما روائح يعني طارد الناموس بتبقى مؤذيه للناس اللي عندها مشاكل صدريه وكده. بالظبط كده. طيب دي بقى مثلا دي اسمها فواحات، اللي هي شكلها في الجار دي. طيب احنا هنجيب دلوقتي طيب برضو سيدتي، عشان احنا اتكلمنا عنه، عشان انت عامله لنا طبعا مخصوص الحروف بتاعت برنامجنا هي معانا على الهوا، فدي لازم يعني نديها حقها. دي اللي اتكلمنا عنها وقلنا طبعا بتبقى سهله بقى الحروف، وبتتحط في القالب وبتتعمل، فطبعا نشكرك على مفيش اي حاجه خالص. كنت هتكلمينا بقى عن ده. دي بقى فواحات، دي من الحاجات الترندنج شويه يعني. فيها بخور وبتبخر البيت وخلاص. ايوه. دلوقتي بقى في تكنيك الفواحات الفخار، بنحط فيها تحت التي لايت اللي هي الشمعه الصغيره اللي بيبقى لونها سيلفر دي. ايوه. وبنشغلها وبتسيح الشمعه دي اندايركتلي بقى من خلال التي لايت اللي تحت. حلاوتها ان هي بتديكي ريحه صغيره، في فرايتي طبعا ان انت تقدري تحطي كذا سنت في نفس الوقت او كذا عطر يعني. وحلاوتها ان هي مش بتاخد وقت. وبرده امنه تماما لان هي معموله من مواد طبيعيه 100%. حلو. مش اي ضرر. لطيف قوي. ايه كمان؟ في بقى نوع شمع تاني اللي هو لو بصينا هنا في الشكل اللي هو فيه شوكليت ده اللي قدامي انا بالظبط صح كده. هتلاقي فيه كيوبس كده شكلها شويه مديه لون الازاز، شفافه ترانسبيرنت. ده نوع شمع اسمه شمع جل. الشمع ده ملوش اي ريحه ومش بيقبل روايح، فانت عشان
تستقبلي منه روايح لازم تخلطيه بشمع تاني. اوكي. فمن هنا عملنا فكره ان هو يكون زي شوكليت. لما بنشتري مثلا ايس كوفي او ايس شوكليت او كده بيبقى فيها كيوبس تحت تلج، دي بقى بنستخدم انت استخدمتيها عشان تدي احساس التلج. حلوه لذيذه. واللاير اللي فوق بقى بتكون شمع عادي ابيض ودي بنبقى عاملينها في مولد بره او في قالب بره اللي هي الشوكليت الصغيره القطعه اللي بتبقى على الوش دي البسيطه. بالظبط. اوكي. وفي اول واحده بقى طبعا دي طبعا الكوفي، حبات الكوفي، حبات قهوه. دي حقيقه انا من الناس اللي بتحب القهوه قوي، فريحه القهوه وتدي طبعا عطرها قهوه جدا جدا كانك طحنه بني. ايوه، في ناس بالنسبه لها دي هتبقى احلى بارفان في البيت، يعني ممكن تبقى ريحه القهوه دي بالنسبه لهم هي الاساس. بس اكتر عطور الناس دايما بتطلبها هي الفانيلا واللافندر. صحيح. الفانيلا من الحاجات اللي دايما بيتقال لي يعني الكومنت ان انا بحس ان في ريحه حلوه في البيت او حاسه ان بحاجه فريش. واللافندر ريحه نظافه، انا مش عارفه الاكسبريشن ده مين اللي اخترعه، بس هي الناس بتقول دايما انه اللافندر بحس ان انا في ريحه نظافه كده في البيت، فدي من اكتر العطور اللي بتطلب. ايوه، هو بشكل عام الفانيليا واللافندر فعلا من الحاجات اللي الناس يعني عليها اقبال كبير ومحبوبه من ناس كتير متعارف عليها. انت لما بتيجي تنفذي بقى بيبقى في بالك طبعا الناس بتحب ايه؟ بتدرسي ده، بتحاولي ان انت دايما تبقي مركزه فيه ازاي، بتجمعي معلومات ازاي عشان لما تعملي منتج فتبقي عارفه انه ده هيحوز على اعجاب ناس كتير؟ بصي، هو انا طبعا يعني بستخدم السوشيال ميديا ان انا اسال الناس اللي موجودين عندي، هو عدد مش كبير ولكن بساله برضو اكيد رايه هيفرق معايا. ايوه. ان انا افهم رايهم. طبعا بيبقى فيه سامبلز بتتعمل وتتوزع على العيله كلها عشان ناخد رايهم ويقولوا لي فيدباك حقيقي. ايوه. بلس ان لما مثلا اوردر بيخرج من عندي او بيس بتخرج من عندي لاي كلاينت بسالها دايما على الفيدباك، حتى لو فيدباك سلبي او بتقولي مثلا اي كومنت، لان هي بتلفت نظرك لديتيلز انت بطبيعه انك بتشتغليها مش بتاخدي بالك، مش واخده بالك منها خالص. والشخص اللي عايز يعني ينجح ويتقدم هيهمه النيجاتيف او السلبي، مهم جدا اكتر من الايجابي. دي حقيقه، لان هي بتلفت نظرك لحاجات انت لو ما خدتيش بالك منها مش هتبقي موجوده. زي ايه من الحاجات اللي اتقالت لك وانت خدتي بالك منها؟ بصي، في الكاندل اللي هي الحروف دي احنا بنلزقها على ستيك كده شبه الستيك بتاعه الايس كريم، وبتتعمل بتل وريبنز من فوق وريبن من تحت. حلو. ففي واحده من الكلاينتس كانت طالبه مني كميه كبيره واخدتها وقعدت تشكر في السنت وبتاع. بعد شويه قالت لي، لقيتها بتكلمني بتقول لي بصي يا ندى انت عامله الحروف بالظبط على قد الستيك. انا يا دوب بستخدم الستيك عشان يعني ايوزت يعني، فالحاجه كلها وقعت من عليها. فده كان مثلا غلطه من عندي ان انا كنت بلزقهم بشمع اللي هو بالجان ده. دي كانت غلطه. الدبل تيب كان احسن كتير. ده ما يعني الجان ده ما خلاهاش تبقى ماسكه كويس بالظبط، لانه بيسيح اصلا الشمع. صحيح. بالظبط. فدي مثلا فيدباك انا عمري في حياتي ما كنت هعرفه غير لو الكلاينت قالت لي. صحيح. حاجات كتير بقى. مره مثلا في البدايه يعني هي حاجه الصراحه مش المفروض اقولها بس هقولها. لا طالما في البدايه وتعلمنا منها ووصلنا للليفل الحلو ده والجوده دي بقى مش هنكسف نقولها. بالظبط. هو في مره انا ما كنتش موضوع الفتيل ده كنت بعمل نفس الفتيل لكل حاجه لكله. فكنت عامله فتيل رفيع جدا كان بيتحرق قبل ما الشمعه اصلا تشتغل. ففي كلاينت طلبت مني سامبل قبل ما تطلب البيسز بقى اللي هي عايزاها. فطلبت سامبل وقالت لي بصي يا ندى الفتيل انا بشغله وهو بينزل جري كده وما يشغلش الشمعة طبعا، ما لحقش يسيح اي حاجه. فلما قعدت اكتشف فهمت انه المفروض ان الفتيل يكون كتان عشان خاطر ياخد وقت على ما يسيح، ولازم برضو تديله شويه من الشمع عشان يبقى متفتل فياخد وقت اطول ان هو يسيح. اوكي. فدي برضو لو هي ما كانتش تفاصيل مهمه جدا. حلوه المعلومات اللي احنا بنقولها دلوقتي واللي ندى بتقولها لنا بقى لكل اللي هياخد الموضوع جد ويعمل المشروع ده. بالظبط. لا قايله اسرار يعني قويه. لا مهمه. برضو من الحاجات اللي ما كنتش يعني واخده بالي منها ان انا كنت في الاول كريمه اوفر، يعني بحط سنت بقى اللي هو ايه، يعني انا عايزه احط عطر لحد ما تدخل البيت تحسي ان البيت كله ريحه. ده برضو مضر لان انا بحط زيت. فالزيت ده بيفصل الشمع، فلما بتيجي تشغليها الزيت بيعمل زي ريحه شياط كده شويه لانه بيلمس الفتيل. فدي برضو من الحاجات الغلط اللي انا كنت بعملها في الاول واللي صححتيها بعد كده. بالظبط. يعني سعيده بيكي انك
قلت لنا اسرار وفدتي يعني افدتي الناس اللي متابعانا واللي حابه انها يعني تخوض نفس التجربه دي. بتمنى لك التوفيق ومنتجاتك جميله وبشكرك ونورتيني. شكرا ليكي ندى علاء مصممه الشموع. شكرا ليكي يا ندى. شكرا لكل مشاهدينا اللي تابعونا. بكره اكيد حلقه جديده من سيدتي. بشكركم.